كيبدا الفيلم ديالنا مع قبطان غواص سميتو روبنسون. المدير ديال الشركه اللي خدام فيها جرى عليه حيت جابو غواصات مطوره ومابقاش محتاج له. روبنسون تعصب بزاف حيت دوز معاهم 11 عام ديال الخدمه، وبسببهم سمح في عائلته غير باش يركز في خدمته ويعطي فيها مزيان. ودابا كملت الصلاحيه ديالو وجراو عليه، هو عطاهم خدمتهم وخرج. موراها مشى ديريكت حدا المدرسه ديال ولدو مارتن، وقف بعيد وشافو خارج مع مو كريسي، وبقى فيه الحال بزاف عليهم حيت توحشهم وفي نفس الوقت ما يقدرش يهضر معاهم. من بعد مشى للبار عند صاحبو بلاكي وكريستون، وتما عاود لهم على شنو وقع ليه مع الشركه. هما قالوا ليه ماشي عادل هذا، حيت انت كنتي معلم في خدمتك وصعيب يبدلوك غير هكاك. هو زاد قال لهم حتى مرتي تزوجات واحد لاباس عليه ودغيا نساتني. هنا صاحبو كريستون جاتو فكره باش يديروا بزاف ديال الفلوس. هاد كريستون حتى هو كان خدام في نفس الشركه، وحتى هو جراو عليه وجابوا واحد اخر في بلاصتو. وقبل من عام هذا كان في البحر الاسود ولقاو غواصه المانيه غارقه تما من 1941. القصه ديالها ان المانيا كانت عندها ازمه اقتصاديه خايبه وطلبت من روسيا تسلفها. هنا الروس صيفطوا لها غواصه عامره بالذهب، وهاد الذهب كيسوى الملايين الصحاح. ولكن في النص ديال البحر وقعت الحرب بيناتهم وغرقات الغواصه بالذهب اللي فيها. الصحاب الثلاثه عجبتهم الفكره واتفقوا باش يغطسوا يوصلوا لهاد الغواصه. في النهار الثاني روبنسون وبلاكي مشاو لعند واحد سميتو دانييل، وهو سكرتير ديال رجل اعمال مشهور سميتو لويس. اقترحوا عليه الفكره ديال يغطسوا يوصلوا لهاد الغواصه باش هو يمولهم في هاد المغامره. روبنسون قال له بلي الغواصه غارقه ب 90 متر تحت البحر، وهاد المسافه بالنسبه ليه قليله ودغيا يوصل ليها. دانييل عجباتو الفكره وقال لهم صافي غادي نشري لكم غواصه باش تمشي ونتكلف بكل شيء، ولكن بشرط يعطيوه 40% من داكشي اللي غادي يجبدو. موراها روبنسون مشى عند بلاكي وبداو كيخطوا المهمه. جمعوا احسن البحاره الروس وعيط على صحابو من الاكاديميه البحريه الامريكان يعاونوه نهار يخرجوا. من بعد جا عندهم دانييل وهو معصب حيت لويس بزاف عليه يمشي معاهم في هذه المهمه باش يضمن باللي ما غاديش يسرقوا من الذهب، وهكا غادي يتقسم داكشي بالعدل. موراها روبنسون عيط على صاحبو كريستون حيت ما جاش عندهم، ولكن هو ما جاوبوش. تما مشى عنده للدار يشوف مالو. في الدار ديال كريستون لقى دري سميتو توبن. هاد الدري قال له كريستون راه انتحر. روبنسون تصدم، والدري زاد قال له باللي كريستون جاري وكان فيه اكتئاب حاد بسبب الخدمه اللي جراو عليه منها. روبنسون من شاف الولد متشرد وما عنده فين يمشي اقترح عليه يدخل معاهم في هذه المهمه. الغد ليه الفريق كله تجمع ومشاو للمرسى. روبنسون من شاف الغواصه اللي شرا ليهم لويس تصدم حيت قديمه بزاف، ولكن دخل باش يقلبها ويقادها. ومنين دخل دانييل وشاف الحاله ديال الغواصه خاف، وكان روبنسون غير المهمه، ولكن هو ما داهاش فيه وكمل المهمه. وهنا الفريق بدا كينقل في الدوزان وشدوا الطريق. في الليل جاب لاك عند روبنسون وقال له الطاقم ما بغاوش داك الدري توبن يمشي معانا حيت راه مازال صغير، وعندهم معتقد باللي الا خرجوا للبحر مع ولد صغير كيكون الزهر ديالو مخايب ويقدروا يموتوا كاملين. روبنسون قال له الولد مازال صغير وما عنده حد، خاصني ضروري نعاونو. من بعد مشى عند الطاقم وقال لهم القيمه ديال الذهب ساويه 40 مليون دولار، وباللي 40% غادي ياخذهم لويس وهو اللي مول الرحله، وداكشي اللي غادي يبقى غادي يتقسم بيناتهم بالعدل. منين كمل معاهم جا دانييل عنده وقال له الطاقم ديالك كله غير متشردين والذهب راه كثير، يعني فلوس كثيره عليهم. روبنسون عصباتو هدرتو وقال ليه انا هو القائد ديال المهمه وهدرتي هي اللي غادي تنفذ. موراها دخلوا لوسط البحر. روبنسون عطى الطاقم الاحداثيات ديال الغواصه اللي غاقه باش يمشيو ليها ديريكت، وكان توبان كيعاون في بحر روسي سنيتو زيف، ولكن الروسي تعصب عليه وكان غادي يضربو. بلاك منين عرف جا غوت على الروسي وقال له المره الجايه غادي نجري عليك. وموراها خدا الدري توبان معاه يعلمو كيفاش يقلب الموتور. من بعد وقفوا الخدمه وجلسوا يرتاحوا حيت وصلت الوقت ديال الماكله، ولكن منين جلس معاهم الدري توبان جراو عليه وما بغاوش يكون معاهم. جا عنده روبنسون وخداه من حداهم وطلب منه السماحه في بلاصتهم، ولكن لقاه خايف من هاد المهمه وخايف لا يموت. روبنسون طمنه وقال له ما تخافش غادي نكملوا المهمه على خير وغادي تاخذ بزاف ديال الفلوس. وهنا خدم جهاز الانذار. منين جا روبنسون يشوف شنو كاين لقى شي غواصه روسيه قريبه ليهم. هو قال للطاقم يوقفوا ويطفيو المواتر والضوء وحتى يفوتوهم، وفعلا نجحت الخطه ودازوا عليهم بلا ما يعرفوهم كاينين. في الليل كانوا متكيين في بلايصهم. الدري توبان هضر مع ريك المهندس الامريكاني وسولوه شنو غادي يدير بالفلوس اللي غادي يتشد. هو قال له غادي نخلص الكريدي اللي عليا واللي بقى غادي يعطيه لمرته وولادو. وهنا جا هذاك الروسي زيف فجر الدري توبان طيحهم من البلاصه وقال له يا قلتك ما تنقش في بلاصتي. من جهه اخرى كان واحد من الطاقم سميتو فرايزر ناعس وكيشوف في داك الشيء وعرف ان هذا الروس كارهين الدري توبان وبغاو يتهناو منه باش ياخذوا فلوسه وخاف منهم يديروا فيه شي جريمه.
في هذا الوقت المماطر ديال الغواصه خسروا كاملين. روبنسون قال لبلاكي ضروري خاصهم يتصوبوا في اقرب وقت باش يوصلوا دغيا. في نفس هذا الوقت وقع المشكل بين الطاقم الروسي والامريكاني، حيت واحد الامريكاني ربح في اليماصيب والروس بغاو يقسموا معاه الرباح. روبنسون عرف بلي هذا الامريكاني خدم جهاز اللاسلكي باش عرف راسو ربح، فتعصب حيت ممكن الجيش يحدوا بلاصتهم بهذه الحركه. هو مشى هرس ليه الجهاز وحوق ليه الورقه ديال الرباح وقال لهم اللي بقى دار شي حاجه من راسو غادي يخرجوا برا ديال الغواصه وما يعقلش عليه. منين خرج جا عنده دانيال وقال له شنو بان لك منين لقاو الذهب نقتلوا الطاقم كامل باش يبقى لهم داكشي كله بوحدهم. روبنسون تعصب من هاد الهضره ولكن ما جاوبوش وخلاه ومشى. من بعد دخل هذاك الروسي يزيف يصوب المماطر وكان معاه الدري توبان كيعاون فيه وما عرفش شنو يدير، وبالخلاط شعلت العافيه وحرقات زيف. اللي تعصب وناض للدري جا عنده بلاكي وحتى هو هاد المره تعصب وجا كيغوت على توبان. هنا فرايزر تخاصم مع بلاكي حيت غوت على الولد وتما القضيه كبرت بيناتهم وضاربوا. فرايزر خرج موس وضرب به بلاكي في صدرو ومنين طاح معاه ليسونس على الموتور فشعلت العافيه وتفرقعت هذيك البلاصه عليهم. وهنا ماتوا جوج ديال الروس وطاح روبنسون على راسو مغيب. منين فاق تصدم حيت لقى صاحبو بلاكي ميت. هو مشى هضر مع الطاقم الامريكاني اللي قالوا ليه هذوك الروس ما غاديش يسكتوا وغادي يبغيو ينتقموا لموت صحابهم وطلبوا منه يفرقهم على بعضياتهم باش ما توقع حتى حرب بيناتهم. من بعد مشى روبنسون هضر مع الطاقم الروسي وبقى معاهم حتى قنعهم يكملوا المهمه معاه حسن ما يموتوا كاملين هنا. وقال لهم عندنا مشكل في السيلندر ديال الموتور اللي تهرس بسبب هذيك التفرقيعه والغواصه ديالنا ما غاديش تقدر تتحرك بلا بيه. ولكن جاتو واحد الفكره وهي ياخذوا العمود اللي ناقصهم من الغواصه اللي غارقه فيها الذهب. واحد من الطاقم الروسي قال له ما غاديش يخدم حيت الغواصه سنين وهي غارقه في الماء. هنا روبنسون قال لهم ما تخافوش انا عندي خبره في الهندسه ديال الغواصات ونقدر نقد عليه تعديلات ويخدم. من بعد الروس خداو الجثث ديال صحابهم وخرجوهم لحوم من الغواصه. في هذا الوقت كان واحد الروسي مسؤول على الموجات الصوتيه قدر يحدد شي موجات ديال جسم غريب قريب لهم 100 متر وكيظن انه ممكن تكون الغواصه اللي كيقلبوا عليها. روبنسون قال لهم خاص الغواصين يهبطوا يشوفوها. هنا كلشي خاف على راسو ولكن طوع الدري توبن باش يخرج. هو لبس حوايج الغوص ونزل واخا كان خايف بزاف ولكن تشجع ومشى. ومنين تمشى وسط الماء شاف الجثه ديال بلاكي ميت وخاف بزاف وتما طاح من واحد الجرف ولكن جا عنده فرايزر وعتقو وما خلاهش يطيح. فرايزر هضر مع روبنسون وقال له راه ما كاينه لا غواصه لا والو هنا. روبنسون تعصب حيت الحساب ليه جاو الاتجاه الغلط وشويه رجع هضر مع فرايزر اللي قال له صافي راه لقينا الغواصه هي كانت غير مدرقه بالرمله. وهنا روبنسون فرح بزاف حيت كان على شويه الامل ديالو في الحياه غادي يمشي حيت ما كاينش كيفاش يتحركوا بالغواصه بلا العمود. من بعد دخلتو بالغواصه ولقى جثث الالمان محلين ومربوطين. هو جا هادشي غريب وفكر بان هاد الغواصه ممكن تكون كانت حبس وزاد صدمو فرايزر من قال له هاد الجنود كانوا كياكلوا بعضياتهم بقوه الجوع. من بعد مشاو جهه العمود ديال التدوير جبدوه بداو كيجروا فيه يطلعوه وتما فرايزر مشى كيقلب في الغواصه فلقى الاطنان ديال الذهب. هو فرح بزاف وحط منه شويه في الجرار اللي غادي يحطوا فيها العمود. فاش بدا روبنسون كيجر الجراره يطلعها لقاها ثقيله وقال هادو ما يكونوا غير لقاو الذهب. جا عنده دانيال وقال له كون غير خليتو الذهب من بعد حيت الجراره بها الثقل غادي يتقطع عليها الخيط. ولكن روبنسون ما سمعش ليه. في هذا الوقت واحد من الغواصين كان كيجر الجراره ولكن كانت ثقيله بزاف وهو زلقات ليه رجلو وطاح في قاع البحر ومسكين ما قدرش يطلع حيت اللبس كان ثقيل فمات غارق. من بعد رجع توبن وفرايزر للغواصه. فرايزر قال لروبنسون الذهب راه ثقيل بزاف ومن الاحسن ينقلوا شويه بشويه. روبنسون وافق وقال لهم يبداو ينقلوا فيه. موراها جا دانيال عند روبنسون وقال له انا خايف نموت هنا واعترف ليه باللي ماشي لويس اللي موليهم هذه المهمه وباللي الشركه اللي جراو عليه هما اللي مولينها وهما جراو عليه باش يحتاج فلوس ويغامر هذه المغامره باش يجيب الذهب. وموراها منين يخرجوا يقتلوه وياخذوه هما. وصاحب كريستون اللي اقترح عليك المهمه متفق مع الشركه من الاول وراه ما ماتش من انتحر راه مازال عايش وغير مخبع. روبنسون تصدم بزاف من هذا الشيء اللي سمع وبقى فيه الحال حيت دخل معاه ولد صغير في هذا الشيء. من بعد مشى عند الطاقم كامل واعترف لهم كل شيء. كلهم تعصبوا وهجموا على دانيال وبغاو يقتلوه حيت هو معاهم ولكن روبنسون حبسهم وهدنهم وقال لهم خاصنا نجمعوا الذهب كامل ونبدلوا الطريق باش ما يلقاوناش. موراها ندخلوا للحدود ديال تركيا باش حتى الا كان شي غواصه تبعهم يخافوا يرجعوا. في هذا النهار كملوا التنقل ديال الذهب للغواصه وتما كلهم تصدموا من عرفوا القيمه ديال الذهب اللي واصل ل 190 مليون دولار وهذا الشيء بزاف على داك الشيء اللي كان كيتسحب لهم في الاول. من بعد هذاك
هذاك الروسي زيف ركب العمود ديال التدوير، فتحرك روبنسون بالغواصه وطلعوا من الماء. ولكن هذاك اللي كيسمع الموجات الصوتيه سمع الحجر قريب ليهم، فقال لهم يوقفوا. هما وقفوا على اخر لحظه حيت قدامهم وادو مضيق بزاف، فرايزر خاف يدخلوا منه ويموتوا الا تخبطوا مع الحجر. ولكن روبنسون ما بغاش وقال له الا طلعنا لفوق الماء كاينه البحريه الروسيه وغادي يشدونا، وامرهم يدخلوا من هذاك الواد المضيق. الغواصه دخلات، وهنا دانيال مشى عند فرايزر وقال له خاصنا نقتلو زيف حيت هو المسؤول على الموتور، والا مات غادي يضطر روبنسون يطلع الغواصه لسطح البحر وما نموتوش. هنا الغواصه بدات كضرب في الحجر وكانوا غادي يغرقوا، ولكن قدر روبنسون يتحكم ويشد السيطره وثبت الغواصه. فرايزر زاد خاف اكثر وفكر في الهضره ديال دانيال، هو مشى هز حديده وبقى كيضرب في زيف على راسو بها حتى مات. وموراها الغواصه وقفات. منين عرف روبنسون شنو وقع خدا الفردي ومشى لعند دانيال حيت الفكره ديالو، ولكن وقعت تفرقيعه في واحد من المواطر. روبنسون مشى يشوف شي حل، فلقى باللي وقعت تسريب في الغواصه وبدات كتعمر بالماء. الدري توبا دخل حتى هو لتما، ولكن ضربوا الماء بالجهد حتى طاح سخفان. هزو روبنسون خرجو، وهنا فرايزر منين جا ولقى الغواصه كتغرق سد على الطاقم وسط الماء وخلاهم كيغرقوا. وفاش بغى يهرب شد فيه الباب وتحبس، وحتى هو بقى واحل وغرق. هذاك اللي كيسمع الموجات مشى لعند روبنسون وقال له شنو وقع، فتصدم منين عرف ان الطاقم كامل مات. الدري توبان خاف لا يموت حتى هو، ولكن روبنسون بقى كيطمن فيه. هو جبت لهم 3 سطورات النجاه باش يطلعوا من الغواصه. اللي كيسمع الموجات تعصب عليه حيت كذب عليهم في الاول وقال لهم ما كاينينش السطورات باش يخليهم يصوبوا الغواصه. موراها طلع توبان وهذاك اللي كيسمع الموجات للسطح ديال الماء بالسطورات ديال النجاه، وتما بقاو كيتسناو روبنسون يجي، ولكن ما لحقش عليهم كاع. في هذا الوقت كان هو مازال في الغواصه وبدا كيتفكر مرته وولده. موراها طلعت حداهم ستره ديال النجاه، وهما فرحوا حيت يحسب لهم روبنسون. ولكن منين مشاو قلبوها لقاوها عامره بالذهب، وهنا فهموا باللي روبنسون ضحى بحياته وصيفط لهم الذهب في الستره ديال النجاه باش ياخذوا ويعطيو منه لعائلته. وهو بقى في الغواصه حيت حمل راسو المسؤوليه ديال هادشي كامل اللي وقع.